الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ما زلنا في دروس العقيدة الطحاوية، ونبدأ بإذن الله جل وعلا العقيدة الثالثة من كتاب العقيدة الطحاوية. فقال الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى: لا شيء يعجزه، يعني لا شيء يقف في إرادة الله تبارك وتعالى ويزاحمها، بحيث أن الله تعالى أن يقوم بأمر وشيء يحول بينه وبين أمره لا يمكن. أن الله تعالى إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، لا يمكن أن الله تعالى يريد ولا يحدث شيئا، هذا الأمر محال وهذا الأمر ممتنع، كما قال الله تبارك وتعالى: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يعني أمر الله تعالى بين الكاف والنون فقط، كما قال الله تبارك وتعالى: والله على كل شيء قدير. وكذلك قال: وكان الله على كل شيء مقتدرا. وكذلك قال: وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. وبعده قال الإمام الطحاوي: ولا إله غيره، معنى ما من أحد يستحق أن يكون إلها، لأنه لا قوة عند أحد ولا قدرة كطاقة الله تبارك وتعالى. لا إله غيره، لا شريك له، لا خالق إلا هو، لا رازق إلا هو، لا يكشف الشدائد إلا هو، لا يدفع المكائد إلا هو، ما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. العباد كلهم ضعفاء، لا قوي إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. هذا هو الإله، يعني لا إله إلا غيره. فنسأل الله تعالى أن يوفقنا عقيدة التوحيد والعقيدة المستقيمة.